مساكم الله بالخير جميعا. بتجيني في العياده حالات لاطفال اعمارهم سنتين ثلاثه اربعه في هذه الحدود، عندهم شخير والام بتقول عندهم شخير. الطفل بيفتح فمه في التنفس اثناء النوم، بيشاخر بشكل يعني واضح، يزيد حده الشخير، يزيد وبالتالي يشهق الطفل، يتقطع التنفس وتتكرر هذه العمليه بشكل دائم. هذه النوعيه من الاطفال المشكله الرئيسيه عاده تكون تضخم في اللحميه او تضخم في اللوز او الاثنين مع بعض. المشكلة انه لما يروحوا لبعض الاطباء هداهم الله يقولوا لهم لا، اللحمية هذه ضرورية ونحتاجها والطفل يحتاجها، ما ننصح بازالتها، ويبطل الطفل في دوامة في قضية التقطع المتكرر للتنفس اثناء النوم، مما يؤدي الى اضطرابات سلوكية وتعليمية وحركية واستيعابية. ليس فقط انه فقط يؤثر في النمو البدني، ولكن في النمو السلوكي، وهذه النقطة مهمة لأنه الطفل في هذا العمر يحتاج النوم بشكل جيد. ولما نقول بشكل جيد يعني نحتاج النوم بشكل كواليتي كوانتيتي، يعني الكمية تكون مناسبة والجودة تكون مناسبة، ما يتخللها أي تقطع بسبب انسداد التنفس العلوي بسبب اللحمية واللوز. إذا ما الحل؟ الحل انه يروح الطفل ويشوفه ويفحصه طبيب انف واذن وحنجره متخصص في الاطفال، والحل يزال اللحميه وتزال اللوز باسرع وقت ممكن، حتى يتمتع الطفل بنوم هادي ونوم سليم من ناحيه الجوده وناحيه الكميه. والله يحفظنا ويحفظكم، في امان الله.